السلام غزالات ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيدكم مبروك، يدخل عليكم بالصحيحه والسلامه وباش ما تمنيتو يا ربي. عارفه اليوم العيد وممكن بزاف د البنات يكونوا مشغولين، ما عندهمش وقت للقصص، ما عندهمش وقت باش يهزوا التليفونات ولا هذا. ولكن واخا هكا قلت ما فيها باس نشارك قصه اليوم مع البنات اللي غادي يكونوا مساليين، اللي غيكونوا قادرين انهم يتصنتوا القصه اليوم. المهم بلا ما نطول عليكم نبداو مباشره في القصه ديالنا. انا سميتي لمياء، حاليا في عمري 26 عام، يعني مزوجه وعندي بنيته. ولكن القصه اللي بغيت نعاود لكم هي قصتي فاش كان عندي 14 عام. المهم من قبل 14 عام، يعني حنايا جوج الخوت كاينين في الدار. عندي خويا كبر مني بعامين، وكان دائما، يعني كانت من صغري وانا كنشوف بنات العائله عندهم تليفونات وهما صغار في سن صغيره. فاش كينجمعوا في الصيف كل وحده بالتليفون ديالها، كل واحد هاز التليفون وكيلعب وكيتفرج في الفيديوهات يوتيوب في مواقع التواصل الاجتماعي. وانا كنت دائما كنرغب على تليفون، كنقول ماما بغيت التليفون، كتقول لي لا انت باقيه صغيره على التليفون. وخويا اللي كان كبر مني فاش كان وصل هو ل 14 عام كانوا شراو له تليفون. تليفون مهم على قد الحال، مهم تليفون يعني فيه اليوتيوب، فيه كيتفرج، كيدخل العاب، كيلعب انا يعني شحال مره كنبغي غير نتفرج معاه ولا نبغي نهزولو ولا هذا، ما كاش كيخليني. يعني صافي كانت حاجته عزيزه عليه، يعني ما نستعملوش مثلا تليفون انا وياه نتفرجوا في شي حاجه وحده او هذا، لا كان كيقول لك لا هذا ديالي. ملي كنت كنهضر انا مع ماما ولا نقول لها علاش هو عنده وانا لا، ولا كتقول لي انت باقيه صغيره. منين توصلي للسن ديالو ديك الساعه ناخذوا لك انت تليفون. هي هذيك حتى كنت وصلت ل 14 عام. العيد ميلاد اللي كان 14 فاش كنت غنوصل ل 14 عام، واخا انا يعني عاده ما كنديرش عيد ميلادات، يعني كل سنه ما كيديروا ليش عيد الميلاد. يعني صافي كتقال دازت وصافي ان اليوم عيد ميلادك، سنه سعيده فلانه، صافي هادشي اللي اما داك احتفال وداك الشيء لا. ولكن فاش وصلت ل 14 عام ديك الساعه بقيت مصره على ماما انني ندير عيد الميلاد تاع انا، ويجيو عندنا بنات العائله ويجيبوا لي الكادويات وهذا. يعني كان خصني داك الاحتفال، كان خصني ان حسيت براسي داك الساعه كانني كبرت. مهما قالوا لي 14 عام عاد نشريو لك التليفون، يعني قبل كانوا كيقولوا لي صغيره، ولكن 14 عام عاد نشريو لك التليفون، داك الساعه كنت كنقول 14 عام صافي راني كبرت دابا، غندير عيد الميلاد تاع انا ونعرض لصحاباتي وهادي. المهم بقيت عليهم لا انا باغيه عيد الميلاد. المهم جا وقت عيد الميلاد ديالي، مع كان عيد الميلاد ديالي كان كيجي في شهر 5، يعني وقت القرايه. جا وقت عيد الميلاد ديالي هما كيقولوا لي لا ماشي دابا، ودابا العائله ما كايناش وهما كل واحد قاري وبعادين وهذا. قالت لي صافي خليه للصيف ونديروا لك عيد الميلاد. قلت لها ديروا لي الحفله، قال لك نديروا لك الحفله. قلت لها صافي ماشي مشكل. وفعلا داكشي اللي كان خلينا تاجا الصيف. ومع كانوا جاو عائلتي يعني من برا، عماماتي كانوا في الخارج، كانوا جاو العائله اللي في المغرب عاوتاني هكا كنكونوا مجموعين في الصيف. صافي يلاه ساليت العطله، يلاه ساليت القرايه، بدا الصيف. صافي بقيت كنقول ماما فوقاش غديري عيد الميلاد، شنو كتوجدي لي، شنو غادي نديرو وهذا، شنو غادي ديري لي، كيفاش الحفله غادي دوز. المهم كان ساين داك عيد الميلاد حتى جا. يعني كان درت عيد الميلاد في الاول ديال شهر 8، فاش كانوا يعني كانت العائله كلها كاينه في المغرب وكل شيء كان مجموع. كان قالوا لي واخا صافي نديروا لك عيد الميلاد في الاول شهر 8. وداكشي اللي كان صافي داروا لي داك عيد الميلاد. كاينه المهم الحفله، وجدنا الحلوى، شي غاطو، شي تخربيق. المهم كانت ماما كتوجدو من قبل، وانا بالفرحه كنوجد معاها لان كنوجد العيد ميلادي وشنو غادي نلبس وكسوه جديده وهذا، وفرحانه لداك عيد الميلاد. المهم حتى جا نهار العيد الميلاد وداز كل شيء مزيان، احتفلنا بعيد الميلاد انا وبنات العائله كاملين دايرين بيا، والدراري العائله ولاد عماتي وهذا دايرين بيا وفرحانين. جات اللحظه ديال الكادويات. صافي انا داك الساعه شفت الكادويات، انا دخلوا بزاف الكادويات لان العائله كانت شويه كبيره، دخلوا لي بزاف ديال الكادويات. وطبعا ما حليتهمش في الاول، تيتسالى عيد الميلاد يعني داكشي باش يدوز داكشي زعما زوين، نحتفلوا بعدا وعاد ندوزو عيد الميلاد وعاد ندوزو الكادويات. واخا انا في داك السن راني متشوقه لداك الكراطن شنو فيهم، لداك الكادويات اللي مغلفين اشنو فيهم. ولكن واخا هكاك مثبته، يعني كان بين زعما داكشي ما همنيش. وهذا الشيء طبعا راه العقل الصغر راكم عارفين 14 عام راه ما كبيراش.
المهم جا وقت الكادويات، بقيت كنحل من هنا لهنا، كنحل هذا الكادو، هذا ديال بنت عمتي، هذا ديال ولد خالتي، هذا ديال عمتي، هذا ديال حبيبي. المهم الكادويات ساعه كل حاجه وشنو كانوا كلهم زوينين. كانوا كاينين حوايج، كانوا كاينين ديكورات البيت، كانوا بزاف ديال التخربيق كانوا يعني، وكل شيء زوين صراحه. حتى جا الكادو ديال بابا. الكادو ديال بابا هو اللي صافي كنت كنساينو. انا كنت عارفه في داك عيد الميلاد هذاك باغيه نديرو غير على حساب التليفون، وكنت كنساين عيد ميلادي 14. فجا الكادو ديال بابا حليته، كنلقى حوايج، كنلقى واحد الكبوط مع سروال وشي تخربيقات ديال الشعر وهذا. ديك الساعه انا تعصبت صافي، لحت داكشي من يدي وبقيت كنغوت كنقول لهم لا، وانتم قلتوا لي التليفون حتى لعيد ميلادك، دابا ما جبتوا لي لا تليفون لا والو. كتقول لي ماما سكتي حشومه، الناس كاينين وهذا كيسمعوا. قلت لهم لا، انتم كنتو كتقولوا لي خصك التليفون في عيد ميلادك. المهم انا ملي شافوني هكاك تعصبت، ودا عاد شويه ماما جايبه لي الكادو زعما مفاجاه. المهم جايبه لي التليفون. داك الساعه كنت غنطير بالفرحه، داكشي كله نسيته، الكادويات كاملين نسيتهم، الحفله كلها نسيتها كيفاش دازت، واش مزيانه ولا ما مزيانش نسيتها، واخا كان داز كلشي مزيان صراحه، ولكن الفرحه كانت عندي بداك التليفون. علاش؟ لان سنين وانا كنساينو، خصوصا ان ملي كنت كنشوف بنات العائله وهذا ما كانوش يعني ما عادي ان مثلا وحده عندها تليفونها داخله فيه داكشي خاص ديالها، ما غتبغيش تخليه لوحده اخرى تلعب به ولا صافي. انا باغيه التليفون. المهم فاش شفت التليفون كيف قلت لكم نسيت كل شيء. ومن بعد فاش سالا عيد الميلاد، صافي كانوا معانا تما بنات العائله، بنات عماتي وهذا. صافي جلسنا كنشوف التليفون شنو فيه، وبداو كيدخلوا لي فيه بزاف ديال التخربيق. ندخلوا لك فيسبوك، ندخلوا لك انستغرام، ندخلوا لك عندي لك حساب في الفيسبوك، واش عندك شي حساب؟ كنقول لهم لا. نوريك كيفاش، هانتي دخلي ديري هادي وديري هادي وديري هادي. المهم داروا لي حساب في فيسبوك، داروا لي حساب الانستغرام، دخلت الواتساب، دخلت الالعاب، كل شيء دخلته. المهم انا فرحانه بداك التليفون. المهم شويه بشويه بداو كيوريوني كيفاش نتعامل مع داك الشيء، لان اول مره يعني نهز التليفون. واخا كنت يعني كنقرا داك الساعه، يعني انا نعرف نقرا، ولكن داك الشيء كان كيجيني غريب. يعني اول مره داك ندخل لهاد المواقع التواصل الاجتماعي وهذا الشيء، كانت كتجيني في شكل كانني زعما وحده كبرات وممكن دير ما بغات يعني. وهذه اقبح حاجه في سن المراهقه هي هذه. المهم انا اكثر حاجه كانت عجباني هي داك الفيسبوك، يعني فرحانه بالفيسبوك. غيوليو عندي صحاب حتى انا غير في الانترنت، ماشي ضروري نكون كنعرفهم، نهضر مع ناس. هادشي طبعا ما كنتش كنقولوا لماما لان ما غتبغيش، ولكن صافي كنت كندير اللي بغيت. صافي تليفوني كاين كندير به اللي بغيت. صافي دخلت الفيسبوك كيف قلت لكم، بقيت كنصيفط طلبات الصداقه لجميع الناس كيف ما كانوا، ولاد بنات كبار صغار. بعض المره ما كنشوفش حتى التصاور ولا الاسماء، وغير كنبرك، غير كنصيفط والسلام. المهم باغيه زعما الفيسبوك يوليو عندي ناس بزاف، باش منين نحط شي حاجه تكون يديروا لايكات، نشوف تفاعل زعما ديال الناس. خصوصا اني كنت كنشوف بنات عمتي، يعني ملي كيحطوا شي تصويره ولا هذه كتلقى عندهم يعني كاين طالع 50 جيم 100 جيم. داك 100 عندي انا بزاف زعما، ولكن داكشي اللي كنت باغيه انا. المهم منين بقيت كنصيفط هكا للناس بزاف، داز تقريبا واحد الاسبوع من بعد عيد الميلاد ديالي، كان لقيت واحد رساله على الفيسبوك ديال واحد الولد، حط مهم تصاور ديالو في الفيسبوك. دخلت انا كنشوف، مهم كاتب غير السلام. دخلت انايا قلت له عليكم السلام، بقى عليا انا فلان من المدينه الفلانيه، وانا اصلا دايره مدينتي في فيسبوك، يعني دايرها ماشي كنت مخبعها. وهو قال لي انا من نفس المدينه قلت له واش انت هما هادو اللي في التصاور كان واحد شاب اللي تقريبا في عمره داك 22 23 عام، يعني صغير ماشي شي واحد اللي كبير، وطبعا الشكل ديالو يعني مقبول. المهم بقى كيهضر معايا، انتي منين؟ انا من بلاصه الفلانيه. فين ساكنه؟ انا ساكنه في البلاصه الفلانيه. كنعطيه الدرب نيشان، يعني ما عنديش مشكل. ومن بعد يعني بشويه بقينا كنهضروا تقريبا يوميا، ساعه صباح الخير، شنو درتي، شنو كنديروا، كاينين عندنا الناس، ومن بعد نهضر معاك. المهم ولينا كنهضروا، وانا في التصويره ديال الفيسبوك طبعا ديالي انا ما كنتش دايره تصويرتي،
هزت صوره يعني من الانترنت عاديه وحطاها، ماشي تصويره ديال البنت ولكن تصويره ديال وريضات وداك الشكل. المهم باينه بنت وتم الاسم، يعني كنت دايره سميتي زعما في فيسبوك. المهم بقى كيهضر معايا بشويه بشويه، بقى كيقول لي راه ولفت بالهضره معاك وهذا، ولكن جايني في شي شكل نهضر مع وحده ما شايف ما كنعرفهاش، ما شفتش وجهها. انا بالطياره صيفط له تصويرتي، ما طلبهاش هو يلا قال لي انا بغيت نهضر زعما جاتني غريبه نهضر مع وحده ما شايفش وجهها. صافي انا هزيت تصويره من التليفون وصيفطها له. وصيفطها له وتصاور في التليفون كان بان انني كبر من العمر ديالي، يعني ما كنبانش 14 عام. وخصوصا فاش سولني قال لي شحال في عمرك، انا زدت غير عامين زعما راني صافي شرفت راسي، قلت له في عمري 16 عام. السيد صافي كيقول لي تبارك الله زوينه وهذا. المهم طورت الهضره، بقينا الهضره من هنا لهنا من هنا لهنا، حتى لواحد النهار قال لي منين حنايا قرابو في نفس المدينه، علاش ما نشوفكش نتلاقاو انا وياك شي مره. قلت له لا ما نقدرش، وانا ما كنخرجش من الدار دابا العطله، ما كاينه لا قرايه لا والو، وكاينين عندنا العائله في الدار وهذا، ما يمكنليش نخرج نتلاقاك. قلت له الا كان ممكن تلاقاني حتى تبدا القرايه وداك الساعه نتلاقاو شي مره ولا هذا. هو قالك لا وانا خصني نشوفك دابا وهذا. المهم بقى مصر. جيت انا بداك حتى انا يعني كنت باغيه زعما نخرج، ما عنديش مشكل. يعني راكم عارفين سير المراهقه، يعني كيجيب لك دماغك صافي راك كبرتي وما خصهمش يقولوا لك لا على شي حاجه، واي حاجه درتيها راكي بعقلك وعارفه شنو كديري ولا ما تشوري مع حتى واحد. المهم انا ديك الساعه كنت طلبت من ماما، قلت لها ماما واش ممكن زعما نخرج نتلاقى واحد صاحبتي. قالت لي شكون هاد صاحبتك؟ قلت لها صاحبتي كانت كتقرا معايا وراه ساكنه غير في هاد الحومات اللي قراب لينا، يعني ماشي بعيده بزاف. قلت له فين غتلاقايها انت؟ عارفاك جايه عند عارفه زعما انك غتلاقايها في شي بلاصه ولا دايرين اطلاقه ولا؟ قلت لها لا. قالت لي عندك نمره التليفون ديالها؟ قلت لها لا. قلت لها انا اصلا ما كنتش عارفه زعما غيكون عندي تليفون دابا باش نعطي نمرتي انا للصحابات ولا تكون عندي نمره من قبل. المهم هي ما بغاتش ما خلاتنيش زعما. قالت لي لا واش تمشي انت عند البنت وانت كتقولي ما هضرتي معاها ما والو، باش عرفتيها كاينين ما كاينينش مسافرين في هذه العطله ولا؟ قلت لها لا ما كيسافروش، غير بغيت نخرج نمشي عندها وداك الساعه ناخذ النمره ديالها ونبقى نهضر معاها في التليفون. المهم كانت ما خلاتنيش، كتقول لي لا ما غتمشيش، هاد صاحبتك الا كانت توحشاتك ولا هذا هي كانت جات سولت فيك صافي، المهم انت ما غتخرجيش من الدار. بعد المره كنقول لها يعني ندير السبب بسخره ولا هذا نتسخر لكم انا ولا هذا. المهم ماما بحال اللي بقات كترد البال، لان كانت قالت لي فاش كنبغي نسخر قبل ما كتبغيش تحركي، ودابا كنشوفك باغيه تخرجي مالك ياك لاباس؟ قلت لها والو انا غير بغيت نتسخر، الا كاين شي حاجه نتسخر لكم انا وصافي. قالت لي لا صافي كاينين دابا ولاد العائله زعما اللي صغر مني صافي كانوا كيسخروهم، خصوصا الدراري، بنات ما كانوش كيسخروني يعني الا عطلوا على شي حاجه وما كانوش الدراري الصغار. المهم عييت نحيلل وعييت نرغب باش نخرج ما خلاتنيش، حتى كنت صافي قلت كنقول باش نخرج خصني هذا الشيء هذا اللي عارفه انا واللي باغيه باش نتلاقى زعما هذا السيد خصني نقولها لبنت خالتي. بنت خالتي كانت معنا في الدار كانت العائله مهم مجموعين حنايا في الدار، احنا اصلا مجموعين في دار ديال جده كنجمعوا فيها في الصيف، يعني كتلقايها الدار عامره بزاف. المهم بنت خالتي كانت معنا في الدار، قلت لها راني باغيه نخرج وها شنو وريت هذاك الهضره اللي دارت بيني وبين الولد. قلت لها زعما راه باغي كيقول لي تلاقيني وماما ما خلاتنيش نخرج، وهذا شوفي كيفاش ديري ونخرجوا انا وياك. قالت لي حتى نشوف. المهم جالسين في الليل هذا الشيء كنعاود لها زعما عليه. جات بنت خالتي المهم قالت لي حتى نشوف الا لقيت كيفاش ندير شويه، وقالت لي انا نشوف صباري. مشات كتجري عند ماما وقالت لها خالتي راه واش ممكن تخليها تخرج معايا غدا في الصباح، غادي نخرجوا بغيت نشري شي حويجات هكا شي غير من عند مول المكياج وهذا، نشري غير واحد المقيبطات وهذا وغادي نجي دغيا. قلت لها راني بغيت نخرج، ولكن انت ماما غتقول لي تخرج معاك نخرج معاها انا زعما، ما هي زعما غتقول لها تخرج معاك لمياء. هي هذيك منين قالتها لماما قالت لها واخا تا الصباح ان شاء الله ويكون خير. انا فاش قالت لها ماما هكاك جات عندي كتجري قالت لي صافي راه بغات غدا نخرجوا انا وياك. قلت لها ولكن
قلت لها ولكن وماماك؟ قالت لي لا ماما انا كنقول لها غنخرج نشري شي حاجه كتخليني ما كتقول لي والو. وهي كنقول لها زعما واش سبق لك تلاقيتي شي والد هذا؟ كتقول لي لا. قلت لك كتقول لي لا انت اللي باغيه تلاقي، انا غنمشي معاك وصافي. غير ملي قلتي لي باغيه تخرجي تمشي تشوفيه، انا ما عمري درت هادشي اللي باغيه ديري نتيا. المهم قلت انا هذه ما معقده. المهم بالنسبه لي كتقول لي في الاول بدات كتقول لي لا وهذا الشيء اللي غديري خطر، ممكن يشوفك شي واحد ويجي يشك من ماماك وينوض الصداع، اولا هاد الولد حشومه اصلا تلاقي بولد برا. انا السيده كانت كتبان لي معقده كاع، كنقول شنو فيها كاع الا خرجت لاقيته. المهم جا الصباح قبل بعدا في الليل صيفط له ميساج وقلت له الصباح ممكن نتلاقاك الا بغيت. هو قال لي داكشي اللي كنت كنتسنى شحال هادي وشحال وانا كنطلبها منك وما كتبغيش كديري لي السبه ما كيخليوكش تخرجي وهذا صافي. قلت له غدا غادي نتلاقاو في البلاصه الفلانيه. قال لي معاياش؟ قلت له المهم غدا خرج نهضر معاك. وفعلا كان جا الصباح، كنا كنوضوا معطلين ديك الساعه في الصيف والعائله مجموعه راكم عارفين يعني. 11 عاد كنكونوا كنفطروا صافي. يعني قلت له فاش سالينا الفطور وهذا تقريبا مع داك 12 كانت دارت بنت خالتي زعما دارت معايا صافي يلاه نوضي نخرجوا. هي هذيك صافي كنت لبست حوايجي وباش نخرج معاها وصيفط له ميساج. هو قلت له انا غنخرج من الدار دابا، فين نتلاقاو؟ قال لي في البلاصه الفلانيه. قلت له واخا. ملي خرجنا انا وياها السيده غاديه مخلوعه، بنت خالتي غاديه معايا ومخلوعه كتقول لي لا انا ما كانش خصني نمشي معاك في هذا الشيء اللي كديري، يلا نرجعوا بحالنا وهذا. قلت لها لا وصافي دابا خرجنا من الدار غير نشوفوا غير واحد 5 دقائق ونجي. قلت لي وغتعرفيه؟ قلت لها غادي نعرفوا لانها هو صيفط لي تصاوروا زعما حطهم في فيسبوك، ها هي تصويرته. قلت له عمرو هضر معاك ابل فيديو؟ قلت لها لا. قلت لي هذا الشيء ما نعرف ما باين ليش فيه وغنطيحوا في المشاكل بسببك وتا ماما ما غتبقاش تثق فيا وما تخلينيش نخرج وهذه. قلت لها لا ما تخافيش غنشوفوا دغيا وغادي نرجع. هي هذيك بقينا غاديين. فاش قربنا للشارع اللي كنا غادي نتلاقاو فيه وقفت انا حدا واحد الحانوت جاي في الراس ديال داك الشارع. صافي وصيفط له ميساج عاوتاني من تليفوني وقلت له فينك؟ قال لي انا كنسينك في البلاصه الفلانيه وانا كنطلل من داك الشارع هذاك البلاصه اللي كنا دايرين في ان نتلاقاو فيها الدري ما كاينش. عييت نشوف من البعيد، ما بغيتش نقرب لان داك الشارع كان عامر فيه الناس بزاف. ما بغيتش نقرب بالضبط لحدا لان كان قال لي غادي نتلاقاو حدا واحد القهوه. ما ندخلوش القهوه طبعا ولكن غير حدا واحد القهوه كانت مشهوره في المدينه ديالنا. قال لي غادي نتلاقاو حداها. صافي بقيت انا كنشوف ما بين داك الناس اللي كاينين بزاف. قلت له هي ديك ما بليش بعدا ما لقيتوش. جيت انا صونيت عليه، صونيت ابل فيديو. ملي صونيت ابل فيديو كيقطع عليا والسيد ما كيبانش. يعني عييت نشوف ما كاينش ما بين داك الناس. ورجع هو صيفط لي ميساج قال لي علاش كتصوني لي ابل فيديو؟ واش ما غاديش تجي؟ قلت له لا غادي نجي ولكن انا ما قلتلوش راني تما. قلت له غادي نجي ولكن غير بغيت نشوفك انت واش وصلت ولا لا. قال لي انا وصلت، انا راه كنساينك في نفس البلاصه اللي اتفقنا عليها. قلت له واخا. هي هذيك قلتها لبنت خالتي، قلت لها انا كيقول لي راني كنساينك وهو ما كاينش، انت كتشوفي يعني ما شوفي التصويره وما كاين حتى واحد بداك الوجه يعني واقف تما في داك حدا داك القهوه. هي اللي قالت لي رجعي صيفط له ميساج وقولي له واش عندك تكون دخلت للقهوه، راه حنا متفقين اننا ما نجلسوش في قهوه وهذا. مني صيفط له وقلت له داك الهضره قال لي لا انا راه كنساينك غير برا ما دخلتش للقهوه اصلا. هي هذيك رجعت عاوتاني شويه. بنت خالتي قالت لي عطيني النمره ديالو نصوني عليه. انا عطيتها النمره ديالو بقات كتصوني السيد ما كيجاوبش. كتصوني شحال وشويه جاوب. ملي جاوب يلا جاوب وقال الو. هي قطعت. انا قلت علاش قطعتي عليه منين من الاول زعما كتقولي لي اعطيني النمره، زعما من الاول زعما كتقولي لي اعطيني نمرته علاش ما بغيتيش تهضري؟ قلت لي شوفي السيد اللي كيهضر معاك راه ماشي نفس التصاور اللي في الفيسبوك. قلت لها باش عرفتيها؟ قالت لي انا قلت لك ماشي هو هذاك، راه شي نصاب ولا باغي يدير شي مشكل ولا شي حاجه، راه نيته ماشي هي هذيك. قلت لها باش عرفتيها؟ قالت لي المهم انا قلت لك وصافي. المهم بقيت موراها لا وخصك تقولي لي باش عرفتي وهذا ولا. قالت لي انت تاكدي من النمره اللي عطيتيني ياك هي هذه؟ قلت لها قالت لي وردي البال لواحد السيد راه فين واقف، راجل كبير ماشي كبير تقريبا في داك الربعينات.
قالت لي شوفي ردي البال واحد السيد راه فين واقف ومخبع مور واحد الطوموبيل، شوفي منين غنصوني واش غيصوني التليفون ديالو هو ولا لا. قلت لها واخا. صافي هي بدات كتصوني وفعلا التليفون كيصوني عند داك السيد هذاك، ورجعت قطعت. هو جبد التليفون ومنين قطعت هي صافي عاوتاني رجعت رد التليفون لجيبو. عاوتاني قالت لي احنا نرجعوا نجربوا مره اخرى ممكن تكون صدفه. عاوتاني رجعت صونات، عاوتاني كيرجع يجبد التليفون نفس السيد. يعني السيد اللي كنت كنهضر معاه انا، الولد اللي كنت كنهضر معاه انا في فيسبوك، لا علاقه بهذاك اللي شفت. كيبان هذا كيبان واحد السيد اللي شنو نقول لكم، كيبان بحال اللي شمكار، بحال ماشي من داك الحي اصلا، ماشي من داك البلاصه اللي كان قال لي هو كيقول لي انا من بلاصه الفلانيه ومبين راسو انه من بلاصه مجهده ولاباس عليهم وعائلته مجهده وهذا. المهم بقيت هكا كنجرب وشويه رجعت انا عيطت بتليفوني عاوتاني كيرجع يجاوب نفس السيد. نفس زعما كيصوني التليفون على نفس الراجل. المهم صافي قطعت التليفون وكنا راجعين بحالنا. قلت لها يلا نمشيو بحالنا. منين ماشي هو خطر زعما هادشي اللي درت انا عاد عرفت راسي انني غندخل راسي في مشكل. جات بنت خالتي قالت لي لا انت غتخليك هنايا وانا غادي نمشي. قالت لي ما عمرك وريتيه تصويرتي ولا شي حاجه؟ قلت لها لا ما عمري هضرت على شي وحده من بنات عائلتي، زعما كنهضروا انا وياه صافي، ما عمري عاودت له شي تفاصيل علينا ولا شي حاجه. قلت لي شوفي غتخليك انت هنايا وغادي نمشي حتى نقرب ليه نوقف، غادي ندير راسي انا كنهضر في التليفون وصوني عليه عاوتاني ابي الفيديو شوفي واش غيجاوبك. قلت لها واخا. مشات هي لعندو. المهم وقفت هكا بعيد عليه شويه بحال اللي موراه، هو جاي واقف قريب شويه للشانطي وهي وقفت موراه. وانا صونيت عاوتاني ابي الفيديو وهو رجع قطع ومصيفط لي ميساج: واش انت حماقيتي؟ واش الا كنتي ما غاديش قوليها لي وانا ما باغيش هاد اللعب الدراري، وانا من الاول زعما عارفك معقوله وغادي معاك بالمعقول وهذا راه قلت لك قبيله ما تصونيش عليا ابي الفيديو، راه قلت لك صافي يعني تنتلاقاو هنايا. قلت له لا راني صونيت عليك حيت راه ماما عيطت لي، انا كنت جايه في الطريق ولكن ماما عيطت لي وقالت لي ضروري ترجعي دابا، غنمشي نتسخر لها واحد شويه ونرجع. قال لي واخا ماشي مشكل. يلا قطعت معاه. المهم قطعت معاه هو ودوزت واحد شويه. المهم بنت خالتي تمت صافي سمحت فيهم وتمت جايه عندي. قالت لي عرفتي شنو كنتي غديري؟ قالت لي غطيحي راسك في مشكل اللي ما عمرك غتخرجي منه. قلت لها علاش اشنو وقع؟ قالت لي يلاه قطع معاه. قالت لي راه كان واحد السيد راه واقف جنبه، قالت لي بعيد عليه ماشي واقف جنبه نيشان. قلت لي باش ما نشوفوش انه واقف مع شي واحد، باش ما ردوش البال انه معاه ناس واحد اخرين ولا قالت لي واحد السيد راه كان واقف جنبه قال له ها انت هيا بنت الحرام هذه صدقت مطوره. قلت لي كنتي غطيحي راسك في واحد المشكل اللي ما عمرك تخرجي منه، مهما السيد ماشي هو اللي في التصاور وما قايلكش ما موركش وجهه ما باغيش يجاوبك ابي الفيديو، وفي نفس الوقت ها هو جايب معاه سيد واحد اخر، يعني واش انت كنتي متفقه معاه انه غيجيب شي واحد؟ قلت لها لا. قلت له هو جايب معاه سيد واحد اخر وزيد بالطريقه ديال الهضره ديالو انه كانوا اولين على شي حاجه ماشي هي هذيك. مهما قال ان هذا بنت الحرام صدقات مطوره يعني راه كانت نيته ماشي هي هذيك. علم الله شنو كانوا غيديروا، واش داك الطوموبيل اللي كان وحدها واش غيدخلوك ليها يحشيوك فيها او لا ما عرفتش. المهم بالضبط شنو كان غيوقع الله اعلم. واش غنقول لكم البنات، من داك اللحظه هذيك اللي قالت لي داكشي صافي ركابي كنحس بيهم صافي ما قادينش يهزوني بقوه الخلعه. بقى قلبي كيضرب يضرب يضرب يضرب. صافي داك الخلعه هذيك اللي جاتني ما عمري حسيت بها حياتي كامله. صافي مشيت كنجريو للدار انا وياها وصافي عرفت راسي انني درت غلط اللي كبير بزاف. وفي نفس الوقت كنحمد الله انني خرجت انا وياها. اما كانت خلاتني ماما نخرج بوحدي كيف كنت كنقول لها قبل انا نخرج نتسخر لكم ولا هذا، راه ما كنتش غنعيق بهذا الشيء كامل. يعني غيصوني عليا غنمشي، ممكن يقول لي اجي للبلاصه الفلانيه انا كنساينك واخا ما يبان ليش انا من البعيد راه غنمشي انا اللي نوقف نساينو ماشي حتى نشوفه ولا. اما داك القضيه ديال وقفنا وكنشوفوا واش كاين ولا لا، يعني غير بنت خالتي اللي قالت لي واش شوفي واش كاين. يعني هي اللي حلت لي عيني على هذه القضيه هذه. وبقيت كنقلب منين ما لقيناش عاد بدينا كنعيطوا التليفون وهذا الشيء كامل. المهم البنات، المهم القصه ديالي بغيت نعاودها لكم باش تردوا البال على ولادكم.
من هاد المواقع التواصل الاجتماعي انا عارفه بان هاد القصص غادي يتصنتوا لهم امهات، ما غيتصنتوا لهمش بنات صغار، وبنات صغار ما عارفينش داكشي اللي كيدخلوا ليه. خصوصا انا يعني فاش درت هاد الفيسبوك وبديت كنهضر وهذا كنت كنحس براسي انني زعما كبرت، ولكن من هذا المشكل هذا اللي وقع لي من داك الساعه، داك الفيسبوك بعدا صافي كنت مسحته ودرت فيسبوك واحد اخر اللي ما بقيت كندخل، ما كان نقبل صداقه ديال حتى واحد. درت فيسبوك واحد اخر غير باش كندخل انا نقلب على معلومات، نتفرج في شي حاجه فيديوهات ولا نقرا شي حاجه في فيسبوك ولا لا صافي هادشي علاش دايره. شي حاجه اخرى ما دايرهاش، داك الماسنجر او الرسائل ولا دا ما دايرهش، وما كنجاوبش على رسائل كيف ما كانوا، الا كانوا شي رسائل اللي جايين من بنات العائله اللي عارفين الفيسبوك ديالي ودايرين صداقه بيناتنا انا وياهم صافي. من غير داكشي ما بقيت كندخل عند حتى واحد. يجي يدخل عندي شي واحد يقول السلام ما كنجاوبوش، من داك الساعه وانا كنموت بالخلع. المهم القصه ديالي بغيت نقولها باش يسمعوها الامهات ويردوا البال لولادهم، يردوا البال هاد المواقع التواصل اللي كيخليو ولادهم دايرينهم عادي، وانهم هما زعما انهم هما لا وخص واحد اخر دايرها خص بنتي ديرها او خص ولدي يديرها، هذا اكبر خطا. المهم البنات هذه قصتنا ديال اليوم، وفعلا صاحبه القصه عطات الدرس اللي فعلا ممكن يطيحوا فيه بزاف ديال البنات في سن المراهقه. كنتمنى تكون عجبتكم القصه واستفدتوا منها، وما تنساوش تخليوا ارائكم لصاحبه القصه، ونتلاقاو في قصه غدا ان شاء الله.